السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم في جديد Clash of Clans، قناتي قناة نور الدين. موضوعنا لليوم هو عن تحريم Clash of Clans. بالبداية يا صديقي، هذا الفيديو هو مخصص فقط للعراقيين. نعم، هذا الفيديو هو للعراقيين فقط، مو للسعوديين يا صديقي، هذا للعراقيين لأن سالفة التحريم كلاش هي فقط بالعراقيين. اتمنى لما تخلص الفيديو لازم تروح على الوصف، لان انا هذا ما راح اشرح لك كامل انه كلاش حرام لو لا، ولا راح اقدر اثبت لك شيء، بس اكو بالوصف فيديو بالوصف تروح تشوفه وهو راح يفهمك، راح يقول لك. طبعا هو سالفتنا عن تحريم كلاش. ناس راح يقولون هذا اخر فيديو الي، معقول انه هذا اخر فيديو الي بكلاش؟ ناس يقولون حرمها على مود الحرب، يعني حرب، يعني احنا بجينا نحارب داعش؟ ما لا، شلون وصلت للسيد؟ هو حرمها طبعا السيد علي السيستاني دام ظله، هو اللي حرم كلاش. ليش؟ وصلت له افكار انه واحد اكيد نقلها، هو ما عرفها من نفسه، نقلها عن ناس، ناس نقلوا له اياها انه هي لعبة تخشيش على الناس. هاي ما ذول على الهكرية، طبعا ذول الهكرية تعرفوهم، واصلين له للشيخ انه لعبة تضحك على الناس وتاخذ وياخذون منهم فلوس وكذب، ها وسالفة الماسونية. هذا تشوفوا ما ادري وجه يلا جيبها، يلا ها هي، راح الوجه. لا طبعا اريد اشرح لك فد شي يا شباب. هسه اني هاي قناتي، من راح اقول لكم انه هسه بالعنوان الوصف جدا مهم. مثل هسه هاي شنو هو الوصف؟ شنو هو الوصف؟ اريد واحد يفهمني شنو هو الوصف. الوصف هذا اللي يعرف يعرف، ما يعرف هذا الوصف. هذا انا راح اخلي لكم رابط، ها مو بهذا الفيديو، بالفيديو هذا راح نشرح، اخلي لكم رابط تدوسون عليه راح يدزكم الى فيديو، وهذا هو الفيديو اللي راح يشرح لك، هو الفيديو مال جدو الشايب. فهذا الفيديو اتمنى من الكل يشوفه، ها لان هو شرح عنها هل كلاش حرام او لا. وسألت واحد بالعالمي ب Clash of Clans، هسه اشوفكم ايش قال لي. هذا هو يا شباب، MR Prince، Mister Prince، الخوة النظيفة. سألته بالعالم قلت لهم والله يا شباب كلاش حرام لو لا؟ قال لي ايه وما ادري شو. بالاخير قال لي ما بستخدمها بطريقة ضد الدين، اني اللي يستخدمها ضد الدين يعني ضد، يعني تلهيه عن صلاته عن صومه، انا متأكد ان كلاش لازم تحرم ولازم تنقطع عند كل الدول العربية. بس اكو ناس يعني محترمين نفسهم ويعرفون، ها يعني شنو السالفة، شكو يعني وصلت صح قال حرام، بس ليش؟ لان وصلت عنده انه المعلومات خاطئة. طبعا يا شباب اتمنى من عندكم هسه لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اقول لكم انه كلاش لحظات، اقول لكم انه كلاش، عذرا عن اشعارات الفيسبوك. طبعا، اريد وين كنا نحكيها؟ اريد الكل من عندكم يتابع الفيديو اللي بالوصف، هذا الفيديو بس على مود تروحون تشوفوه عم تتاكدون. واقول لكم انه كلاش قناتي كلاشيه وباقيه وتتمدد، ولا حد يقول لي، ولا حد قبل لا تلغي الاشتراك وقبل لا تعطيني dislike، احلفك بالله بالكبير اللي عندك روح شوف بالرابط بالوصف. هسه علمتكم شلون تدوسون الوصف، الرابط دوسه وشوف الفيديو، والله العظيم راح تفهم، والله العظيم راح تفهم يا صديقي، والله العظيم راح تفهم. بس روح على هذا بالفيديو. لحظات صديقنا، لحظة بس خلي اجاوبه. إيه يا شباب، مثل ما كنا نقول تابع الفيديو والله راح تفهم والله. وانا اقول لك اذا وهو ما حرم طبعا، هو انتوا راح تشوفون الفيديو هذا مدته هذا 4 دقائق وذاك 8، اذا كله راح 12 دقيقة وراح تفتهم انه كلاش حرام لو لا. فالكل يروح للرابط اللي اسفل الفيديو، الوصف مثل ما قلت لكم، تدوسونه على الفيديو تشوفوه مال جد الشايب، هو الشرح عنها كلاش حرام لو لا. وانا ما اقدر اشرح، بس جاي اوصل لكم الفكرة انه تروحون تتواصلون تشوفون الفيديو مال جدو الشايب، تحياتنا إليه، وهو الشارح عن هذا الشيء. يلا، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى لا تنسانا بال like والاشتراك، وكتبوا لي ايضا اقتراحاتكم بعد ما تشوفون الفيديو مال جدو الشايب. كتبوا لي هل ظلت الفكرة عندكم حرام او لا. فهاي للعراقيين طبعا. يلا، ونودعكم ونقول لكم مع الف الف سلامة.